السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فرميني بالدارجه. اول حاجه كنعتذر منكم بزاف على التاخير. وصراحه هذا الفيديو هو اللي دالي الوقت بزاف، وكنت مصر انني نختم به البارتي ديال لا بواط ميرفي قبل ما نابوردي الشرح ديال اونتيغون اللي ديجا تقريبا عندي واجد. فهذه مجموعه لي كيسيون ريبونس حاولت نجمعها لكم حول لا بواط ميرفي، كوم سا انسان يسهل على راسو يعرف واش فهم مزيان القصه ويزيد يضبط المفاهيم اللي فيها. يبقاو لنا دو فيديو من بعد على كلكو نوسيون على لا بواط ميرفي، دابا نديرهم او كور ديال لي فيديو الجايين، يعني اون باراليل مع الشرح ديال اونتيغون. خلاص، اللي كان اول مره كيشوف فيديوهات ديالنا ما ينساش يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد كونسيرنون لو نيفو ديالو. ونبداو مع الاسئله والاجوبه اللي كتهم لا بواط ميرفي. اول سؤال: où le narrateur habite-t-il et pourquoi la maison porte-t-elle ce nom؟ فين كيسكن لو ناراتور وعلاش ديك الدار اللي كيسكن فيها واخده ديك السميه. يمكن الانسان فقط يدير بوز ويحاول يجاوب على الاسئله العشرين ويشوف راسو في الاخر اين نقطه جاب، كوم سا يقيم واش فاهم ولا ما فاهمش القصه. الجواب هو لو ناراتور habite à la maison d'Archouafa au fond d'une impasse. فالو ناراتور كما كنعرفوا ساكن في دار الشوافه واحد الدرب ما كيخرج. Elle porte ce nom parce qu'une voyante y habite. وعنده هاد السميه لان ساكنه فيه شوافه effectivement. La deuxième question: quel est le trait de caractère saillant le narrateur؟ فشنو الحاجه اللي كتميز لو ناراتور؟ C'est un grand rêveur. فلو ناراتور انسان كيحلم بزاف. Troisième question: quels sont les éléments qui ancrent le récit dans un contexte marocain؟ Les éléments qui ancrent le récit dans un contexte marocain، أي شنو اللي كيجعل القصة بعد قراها تعرف بأن هذه من مغربية 100%. Premièrement, les noms marocains: دريس العواد، زينب، رحمن، سي دو سويت، أسماء المغربية الأصيلة. Deuxièmement, les faits de culture marocaine أو لا marocain، الفقيه، فويونت، لي يويو، بامور، كلهم هادو دي فيت كولتور خاصين بالمغاربه، يعني كيرفليتيو الثقافه ديالنا. اي لو troisième élément: les mots de l'arabe marocain، قناوه، شوافه، جنون، حايك، كلهم كلمات من الدارجه المغربيه. Quatrième question: qu'est-ce qui montre que ce récit est autobiographique؟ دابا نديرو فيديو ان شاء الله ونزيدو نشرحو مزيان لي زيليمون دو l'autobiographie اللي كيميز لو رومان autobiographique. مي دابا بغيف كيلكو زيليمون دو ريبونس. شنو الحاجه اللي كتقول بان هذا يعني سيره ذاتيه؟ اولا لو برونون بيرسونيل جو، لو ناراتور ايغال ا لوتور ايغال لو بيرسوناج برينسيبال. فاللي كاتب القصه هو الشخصيه الاساسيه وهو في نفس الوقت هو يعني هو اللي كيحكي لنا وكيستعمل لو برونون بيرسونيل الاول هو جو. دوزيامون ليفوكاسيون دي سوفونير اي ليفوكاسيون دو نون دي ليو ريال. فاولا ثاني حاجه هو انه كيقولنا اماكن كاينه غيالمون في الحقيقه ودائما كيستعرض دي سوفونير. Et troisième élément, c'est en comparant les faits relatés avec les éléments biographiques de l'auteur, on trouve qu'il y a une يعني تطابق ما بين الاحداث ديال القصه والاحداث الحقيقيه اللي دازت في حياه لو ناراتور او حياه الكاتب. Cinquième question: où apparaît la tendance du narrateur folklorique؟ فين كيبان الفولكلور في لا ناراسيون ديال احمد السفريوي؟ dans les descriptions minutieuses de certains faits de culture typiquement marocains. كما قلنا ديك الاحداث اللي كتوصف الثقافه المغربيه، ديك الشرح الدقيق والوصف الدقيق ديك الاحداث كتبين لاسبي فولكلوريك ديال القصه، بحال لو بان مور، ليكول كورانيك، لي سيفاج à la maison، l'utilisation des mots d'origine arabe ou marocaine، l'utilisation des noms marocains، le rite qui se déroule dans la maison de la voyante. فكلهم احداث يعني الحمام بلدي والمسيد وكيفاش التصبان كيكون في الدار وكيفاش داكشي اللي كيدوز في الدار الشوافه ولو ريتويال اللي كيكون كل مره، الاستعمال ديال الكلمات مغربيه والاسماء مغربيه، كل هذه اشياء كتحب هذا لاسبي فولكلوريك. كيسيون 6: que contient la boîte à merveilles؟ فشنو كاين في هاد لا boîte à merveilles ديال لو ناراتور؟
une foule d'objets hétéroclites يعني مجموعه ديال الاشياء اللي ما عندهم حتى علاقه ببعضياتهم جوست ما عندهم ميم قيمه عند شي ناس واحد اخرين الناراتور جمعهم في ديك لابواط فكاين دي زانون دو كويفر كاين دي بوتون الصدفات كاين دي بول دو فير البيات ولا البولات كاين ان كادناس سون كلي يعني قفل بلا ساروت دي زونكريي فيد اللي كيديروا فيهم المداد في ديك الوقت خاويين دي كلو دو اتيت دوري كلهم des éléments qui composent la boîte à merveilles. Pourquoi la mère du narrateur s'est-elle disputée avec sa voisine Rahma? علاش دابزت موين narrateur مع جارتها? Parce que la voisine a fait la lessive le lundi, jour qui est réservé à la mère du narrateur, vu que les lieux sont étroits. بما انهم هما كيتقاسموا ديك ليسباس فين كيصبنوا كل وحده كتاخذ نهار رحمه جات صبنت نهار ديال لاله زبيده الموين لو ناراتور. Par ailleurs, il a considéré que la voisine a souillé ses habits وعاد وتهمتها بأنها وسخت لها حوايجها وناضو كيدابزو. Question 8. Pourquoi le narrateur appréhende-t-il le mardi? فعلاش le narrateur ديك الثلاث كيرهبوا وكان ما حاملش راسو؟ Il appréhende car c'est un jour consacré aux révisions. Les écoliers doivent réciter les versets appris depuis leur entrée au مسجد. فالسبب هو ان داك النهار هو اللي مخصص للعراضه ديال داكشي اللي حفظوه كامل توتولونغ ديال المزار ديالهم في المسجد. Question 9. Pourquoi la Aïcha conseille-t-elle à la mère de se rendre avec le narrateur au sanctuaire Sidi Ali Boural? فعلاش العائشة نصحت لاله زبيدة انها تمشي هي ولدها سيدي علي بوغال؟ Parce que la mère se sentait mal et croit que son fils est frappé du mauvais œil. فلانها اولا كانت كتحس براسها مريضه وثاني حاجه كانت كتحس ان ولدها ضربته عوينه ولا ضربته العين. Question 10. Quel métier le père du narrateur exerce-t-il? Il exerce le métier de tisserand. le narrateur المهنه ديالو هي حياك. Qui a trouvé Zineb et où? شكون اللي لقى زينب مني تلفت وفين لقاوها؟ C'est la mère du narrateur et Fatma al-Bziouia à Dar Keton, asile des filles abandonnées. فلقاتها لاله زبيده وفاطمه البزيويه في واحد الملجأ ديال البنات المتخلى عنهم. Question 12. Pourquoi les écoliers ont-ils nettoyé et badigeonné à la chaux le مسجد? فعلاش بداو كينظفوا الدراري كينظفوا المسجد وكيجيروه؟ Parce que la fête de Ashura s'approche. حيت عيد عاشوراء قرب ودائما كيجددوا فيه المسجد وكيسكسفوا عليه. À quelle occasion a-t-on acheté des jouets au narrateur? فشنو هي المناسبة اللي باش شراو اللعاب لو ناراتور؟ À l'occasion de la fête de Ashura. Bien sûr, ملي جات يعني العاشوراء كيشريو كما العادة الناس كيشريو لولادهم اللعاب. Question 14. Pour quelle raison le narrateur est le barbier سي عبد الرحمن؟ فعلاش لو ناراتور كيكره الباربي يعني الحلاق سي عبد الرحمن؟ Car il sait qu'un jour le barbier sera chargé de le circoncire. فهو عارف لو ناراتور بان هذا السيد هو اللي غيختنو بما انه ما حاملش الختانه وما حاملش ديك الحدث فهو كيكره حتى السيد اللي غيتكلف بالختانه ديالو اللي هو سي عبد الرحمن. Question 15. Pourquoi le père du narrateur amène-t-il sa femme et son enfant au souk des bijoux? فعلاش دا مراته وولدو معهم تجاره داهم للسوق ديال الحلي pour acheter à sa femme des bracelets اللي كان موعدها بهم فيشري لها دي براسلي كان موعدها بهم سي عبد السلام. Question 16. Quelle est la cause du ruine du père? فشنو السبب ديال الازمه الماليه اللي ضربت بوين لو ناراتور؟ Le père a perdu son argent au cours des enchères au haïk. Au lieu de le fourrer dans son sac, il le laissa tomber. فالفلوس ديالو من بعد ما داز ديك سوق الدلاله الحايك الفلوس اللي جمع فعاود ما يحطها في الصاك ديالو طيحها في الارض. Question 17. Qu'est-ce que le père décide-t-il de faire pour surmonter ces difficultés financières? فشنو قرر الاب الناراتور يدير باش يواجه هذا المشكل العائق المالي اللي جاه على غفله؟
il décide d'aller travailler comme moissonneur dans les environs de Fès. فقرر انه يمشي يخدم في الفلاحه في النواحي د فاس باش يقدر يجمع ديك البركه اللي مشات له. Question 18. Pourquoi Lalla Aïcha et Lalla Zoubida sont allés chez le voyant Sidi al-Arrafi? فعلاش لالا عائشة ولالا زبيدة مشاو عند الشواف سيد العرافي؟ لالا عائشة veut faire revenir son mari qui l'a abandonné et لالا زبيدة veut remédier au malheur qui a frappé sa famille. فلالا عائشة بما ان راجلها سمح فيها ومشات تزوج بمرأة واحدة اخرى بغات ترد راجلها، ولالا زبيدة بغات تواجه يعني بهذه الطريقة المشاكل اللي كيواجهوا العائلة ديالها. Question 19. Qu'est-ce que le père du narrateur envoie-t-il à sa famille? فشنو صيفط من العربية بواحد لو ناراتور للعائلة ديالو؟ un pot de beurre, une bouteille d'huile, une douzaine d'œufs et de l'argent. هادشي اللي صيفط بواحد لو ناراتور، الزبدة والزيت والبيض، وصيفط لهم شوية د الفلوس يدوزوا بها الأيام على ما يجي. La dernière question. Pourquoi Sidi العربي décide-t-il d'épudier la fille du coiffeur? فعلاش غيسمح هو في لا في دو كوافور المرة الثانية ورجع لمراته الأولى؟ Parce que la fille du coiffeur est fantaisiste et jalouse. لأن هذيك السيدة ما عرفتش تحافظ على البيت ديالها، كتغار بزاف وعندها طلبات يعني خيالية، وسيدة كتحلم بزاف ماشي واقعية. كنتمنى ان هاد الاسئله والاجوبه يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. بلا ما نوصيكم راه كاين اللين ديال الدعم ديالنا في باتريون، ما عليكم الا تضغطوا عليه وعاد تلقاو كاع الشروحات كاينه تما كيفاش يمكن لكم تدعمونا. الى اللقاء. كنعتذر منكم الا كنت تعطلت بالفيديوهات ديال اونتيغون وانا كنبريباري ان شاء الله لو ديرنيي جور دان كونداني. ما تنساوش لايك والتعليق وبارطاجيو مع اصحابكم، واللي كان اول مره يشترك ويفعل الاشعارات. ساعه سعيده الى الفيديوهات القادمه. اعطيكم موعد في اقرب الاجل ان شاء الله. مع السلامه.